فين جيتو فين؟ سنيناك مع 10 ما جيتيش، خرجت انا والحاج في الاركاب. مشيتو فين مشينا؟ لاكادير. ها دار بيضاء اكادير. دار بيضاء اكادير. معاش خرجتو؟ خرجنا مع 10 اقسم. اكادير بعيدة، كون راكم درتو بعدا بالقله واحد 6 سوايع ولا 7. وتلا. خرجنا مع 10 اقسم، مع 11 قل 25 ديال هذيك الليلة كنا في اكادير. 11 قل 25 كنتو في اكادير. درنا نص ساعة قد قد في الاركاب. تنعل الشيطان. كيفاش نعل الشيطان؟ نعل الشيطان. يلا كندوي كنشكرو بك اصاحبي. مانين حتى نص ساعة درتيها من كازا لاكادير. وعلى الاركاب مال؟ انت مال هاد الاركاب اصاحبي هي كطير ما نكذبوش. ومزيانه باقا يلاه خارجه جديدة double V، يلاه عندها 18 عام. Double V باقا جديدة. وكيفاش هاد الاركاب غادي درتو على نص ساعة من كازا لاكادير كيفاش؟ دابا ال cadre R4 والموتور ديال BM. داكشي علاش درنا نص ساعة. وما فراسكش. فين مشيتو انتم؟ مشينا حنا تاني. فين؟ مشينا لطاطا. طاطا؟ ايه. معاش خرجتو؟ الدار بيضاء طاطا. معاش خرجتو؟ خرجنا مع 10 ديال 11 ديال الليل. حنا خرجنا مع 10، خرجتو مع 10 11 الليل. حنا خرجنا مع 11. اي ديك اليردوز اللي جابوه الدري ود عمتي. مزيان هذيك ديك الشيبيه من طاليان. انا نصحاب عبوطه كبيرة هذيك الشيبيه. لا عاود لها الصباغه ولا زوينة كطير. هو مزيان. خرجنا مع 11 ودي السي وشعيب. كون راه ما وصلتو حتى 11 ديال الليلة الاخرى. حتى مسطيت. واش؟ حتى 11 خرجنا. معاش وصلتو؟ 11 اقسم كنا في طاطا. طيب منين جبتي هادشي؟ من هنا حتى لطاطا. ومازال خسرت لنا الطوموبيل في مراكش شي نص ساعة وحنا واقفين. طيب فين كاينه هادي نص ساعة وقسم درتو من هنا حتى لطاطا على ديك اردوز. انت ما كتفهمش تا شنو؟ عاد سلغ الهضرة وعرف الهضرة. يلاه وضح لينا نيت يلاه. ما فهمتيش. ها شنو؟ يلاه بالك دابا الطوموبيل. الطوموبيل هي اردوز. اردوز. ويني الموتور ديال الطيارة.